بشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين حتى أتانا اليقين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinmu wanda bisa kaddara wasa da yardarsa ya kaddari kawo rayukanmu yau tara ga kowane wata